السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع. بمواصلة الفيديوهات السابقة عندنا دابا تمرين. هاد التمرين هذا اللي غادي نتعلموا فيه كيفاش نلقاو الدومين دو ديفينيسيون، يعني كيفاش نلقاو مجموعة التعريف. دونك التمرين كيف ما غادي تلقاو دابا في اول بداية ديال الفيديو، دونك غادي نخلي لكم في البداية ديال الفيديو. الوغ اول فونكسيون عندنا f de x est égal 3x carré moins x plus 1. Donc ça se voit هذه fonction polynôme. Donc كنعرفوا بلي ان الفونكسيون polynôme الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو r. غادي نكتب entre parenthèses fonction polynôme. داكوغ. دونك ديجا راه تم التذكير في اخر فقره في الفيديو اللي فات بلي انه هنايا في لي تكنيك الا كانت فونكسيون بولينوم راه الدومين دو ديفينيسيون ديالها r. الوغ ندوزو الفونكسيون الثانيه f de x est égal. هادي فونكسيون راسيونيل هي اللي كيكون فيها الكسر. دونك x puissance 3 moins 1 sur 2x moins 4. دونك كيفاش غادي نديرو لهادي d de f est égal. دونك كيفاش كنكتب x appartient ل r tel que عندي هاد المقام هذا كامل اللي كاين لتحت خصو يكون ديفيرون دو 0. 2x moins 4 différent de 0. Ça veut dire x appartient à R tel que de moins 4 tous de l'autre côté, 2x différent de 4, c'est-à-dire x appartient à R tel que x différent هاد 2 كتهبط لتحت كتولي 4 sur 2 اللي هي 2. Ça veut dire quoi ملي كنقول بلي انه هنايا x différent de 2. donc rappel. alors وقت ما يقول لي ديجا دوينا عليها لا سيونس اللي فاتت مي نعاود ناكد عليها وقت ما يقول لي x différent de a ça veut dire les intervalles ديالي غادي يكونوا هما موال لانفيني a union a plus l'infini ou bien غادي نكتب r moins هذاك العدد اللي كاين هنايا moins le singleton a. داكوغ. سوا غادي نكتب هادي سوا غادي نكتب هادي. الوغ دونك هنايا شنو غادي يولي عندنا؟ ça veut dire بلي انه الدومين دو ديفينيسيون في هاد الحاله هو r moins le singleton 2. sinon بغيتي تكتبها سو فورم ديال لي زانترفال غادي تكتب moins l'infini 2 union 2 plus l'infini. دونك نكملو. عندنا مثال بيان الفونكسيون الثالثه f de x est égal 2x plus 9 sur x carré moins 4. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ دونك عندنا عاوتاني dénominateur سيكون différent de 0 d de f est égal x appartient à r tel que هادشي اللي في المقام خصو يكون différent de 0. ça veut dire x carré moins 4 différent de 0. بون هنايا نقدر نمشي ندير لا ريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون ياك وهاد لي سوليسيون اللي غادي نلقاهم خص يكون دي دو اف ديفيرون ديالهم. دونك نقدروا نكتبو هكا اون ريزو ليكواسيون suivante. دونك غادي نكتب x carré moins 4 égale 0. ça veut dire x carré est égal 4. ça veut dire ملي كنقول x carré est égal 4 c'est-à-dire انه راه عندي جوج ديال لي سوليسيون. دونك x est égal racine ديال 4 ou x est égal moins racine de 4. finalement x est égal 2 ou x est égal moins 2. d'accord. c'est-à-dire هادو هما لي دو سوليسيون اللي لقيت. alors d de f شنو غادي يكون؟ غيكون ديفيرون ديال هاد 2 ويكون ديفيرون ديال moins 2. alors غادي نكتب d de f est égal r moins le single عندنا moins 2 وعندنا 2. نقدروا نكتبوها سو فورم ديال لي زانترفال ونقدر غادي نكتب moins l'infini اصغر نومبر هنا هو moins 2 باش ساليتي باش غادي تبدا moins 2
يعني من موان 2 عاوتاني نوقفو عند 2 union 2 plus l'infini. Ça marche. دونك ندوزو الفونكسيون الرابعة اللي عندنا f de x égale 7x moins 1 sur x puissance 3 moins 2x. Alors عاوتاني هنا خاصنا نشوفو بلي ان هاد الدينوميناتور سيكون ديفيرون دو زيرو. داكوغ. الوغ غادي نكتب دي دو اف ايغال x appartient à R tel que x puissance 3 moins 2x différent de 0. Ça veut dire وقتاش غادي يكونوا هاد لي زيكس اللي غادي نعوض هنا يكونوا ديفيرون دو 0، ما خصهمش يكونوا كيساويو لنا 0 واخ. الوغ غادي نكتبو بحال اللي درنا في ليكزومبل اللي فات. دونك غنكتب اون ريزو l'équation suivante. يعني غنمشي نرد هادي équation x puissance 3 moins 2x est égal 0. الوغ باش ندير لا ريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون، دونك هنا عندنا واحد ليكواسيون ديال 3 دوغري لان البويسونس ديالها هنا 3. الوغ غادي اول حاجه كتبان ليا هو انني غنفاكتوريزي باش باكس. علاش؟ لان عندي فاكتور كومان اللي هو اكس. الوغ اكس الا عملت به شنو غتبقى لينا؟ تبقى لينا اكس كاري موان 2 est égal 0. Ça veut dire x هنا ملي كانت عندنا a fois b est égal 0. دونك في لي زيكواسيون ملي كانت ناخدو شي ورقه بيضاء. rappel ملي كتكون عندك équation a fois équation b est égal 0. ça veut dire بلي ان a est égal 0 ou b est égal 0. d'accord. دونك نعقلو على هادي داكشي اللي درنا دابا هنايا. دونك عندنا a fois b est égal 0. ça veut dire الاولانيه est égal 0 و الثانيه est égal 0. يعني غادي نكتب x est égal 0 و x carré moins 2 est égal 0. نبقاو غاديين. دونك عندنا x est égal 0 و هنا x carré est égal quoi؟ est égal 2 بحال اللي شفنا دابا. دونك غتبقى عندي x est égal 0 و هنا x غادي تاخد racine de 2 و x غادي تاخد moins racine de 2. ça veut dire دابا شنو ولا عندنا؟ شحال عندنا ديال لي سوليسيون 3. دونك t de f هو شكون؟ هو r moins هاد لي سوليسيون اللي لقيت. دونك t de f est égal r كامل موان هاد لي سوليسيون. نبداو باصغر واحد هو موان راسين دو 2 غنتبعو بزيرو غندير من بعد راسين دو 2. الا كتبتها سو فورم ديال زانترفال تينقدروا غادي تكون طويله ولكن نكتبوها دي دو اف ايت ايكال. دونك شنو غادي تكون؟ تكون موان لانفيني موان راسين دو 2 union موان راسين دو 2 0 union 0 racine de 2 union racine de 2 plus l'infini. C'est bon. Donc غادي ندوزو الفونكسيون نيميرو 5. دونك غادي تولي عندنا شنو هنا؟ شنو عندنا؟ f de x est égal quoi؟ est égal racine ديال moins 3x plus 6. دونك شنو شفنا دابا؟ شفنا في الاول بلي انا ملي كان عندنا الدينوميناتور سيكون ديفيرون دو زيرو. دابا عندنا فونكسيون ايراسيونيل اللي كيكون فيها الغاسين. دونك خاص داكشي اللي وسط من الغاسين خصو يكون سوبيريور او ايكال ا زيرو. داكوغ. دونك داكشي اللي الوسط خصو يكون سوبيريور ايكال ا زيرو. دونك غادي نكتب دي دو اف ايت ايكال x appartient à r tel que. دونك عندنا موان 3x بلس 6 سوبيريور او ايكال ا زيرو. سي بون. ابخي شنو غادي ندير؟ غادي نكتب x appartient à r tel que. انا ديما كنقلب على الاكس. دونك موان 3x supérieur à moins 6. alors عندنا الموان مع الموان غادي نضربو في الموان وغادي تقلب لو سامبول. دونك x appartient à r. دونك هادي راه قريناها من قبل. دونك الا كان عندنا الموان وغادي نضرب هنا في موان باش يطير هاد لي موان بجوج غادي نقلبو السامبول. دونك غادي تولي لنا 3x inférieur à 6. finalement دونك غتولي لنا x appartient à r tel que x inférieur à 6 sur 3 اللي هي 2. ça veut dire quoi؟ بلي ان x inférieur à واحد لو نومبر 2. دونك شنو غادي نقولو بلي انه ديك الساعه هانتوما غادي ناخدو واحد لا دروات غرادوي. دونك بحال هكا ها هو ار كامل. دونك هنا من موال انفيني حتى بلس لانفيني ها 0 ها 2. ملي كنقولك انفيريور ا 2 ça veut dire كاع لي نومبر اللي تحت من الجوج اللي يكونوا بحال هكا.
يعني غادي تبدا من موان لانفيني حتى ل 2. هنا عندنا سوبيريور ايكال كيكون هاد الانترفال بحال هكا فيرمي. الوغ الدومين دو ديفينيسيون ديالنا شنو غادي يكون؟ غادي يكون هو موان لانفيني 2. دونك دابا غادي نمشيو للفونكسيون نيميرو 6. دونك عندنا f de x est égal quoi? Est égal x moins 5 sur 2x au carré moins 5x moins 3. Donc عاوتاني عندنا فونكسيون راسيونيل خاص الدينوميناتور يكون ديفيرون دو زيرو. دونك شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب d de f est égal quoi? Est égal x appartient r tel que 2x au carré moins 5x moins 3 différent de 0. C'est bon? Donc غادي نمشي ندير la résolution ديال l'équation. Donc غادي نرد هاد l'équation on résout l'équation suivante. Donc غادي نكتب هادي هي تولي لنا 2x carré moins 5x moins 3 est égal 0. بيان سور هنايا باش كندير الريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون خصني نكالكولي دلتا. باش نكالكولي دلتا غادي نشوف لي كويفيسيون. دونك هنا الكويفيسيون ديال اكس كاري هو العدد اللي لاصق في اكس كاري هو 2. دونك هنايا ا غادي تكون عندنا 2، بي غادي تكون عندنا موان 5. اللي كنشوف الكويفيسيون ديال اكس كناخدو بيان سور بلو سين ديالو. سي هي موان 3. دونك غادي نكتب دلتا est égal quoi? Est égal b au carré moins 4ac. Ça veut dire غادي تولي عندنا moins 5 le tout au carré moins 4 fois 2 fois c اللي هي moins 3. alors هنا غادي تعطينا 25. هنا شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا بلس حيت الموان في الموان بلس 24 فينالمون غادي تعطينا شحال؟ غادي تعطينا 49. Alors, supérieur à 0, ça veut dire que l'équation admet deux solutions distinctes. Donc, on a x1 est égal moins b moins racine de delta sur 2a. On a dit qu'on a x2 est égal moins b plus racine de delta sur 2a. C'est-à-dire moins b, donc déjà le b il y a moins 5, ça veut dire moins b, moins 5 lié 5. Moins racine de 49 est égal quoi? Est égal 7, donc moins 7 sur 2a. Et sur 2, elle est déjà l'aidna ou l'ara il y a 2. Donc il y a 2, il y a 4. On a dit 5 plus 7 sur 4. Donc 5 moins 7 c'est moins 2, et il faut le moins 1 sur 2. On est à 5 plus 7. Alors, est égal quoi? Donc, on a 12, 12 sur 4, il y a 3. D'accord? Alors, donc, les solutions de Bell-Elkay sont moins 1 sur 2 ou 3. Donc, ça veut dire D de F, je n'aurai dit qu'on D F est égal R moins les deux solutions. Il y a moins 1 sur 2, 3. Ou bien, les intervalles moins l'infini moins 1 sur 2 union moins 1 sur 2 3 union 3 plus l'infini. Alors donc هنا غادي نكمل عاوتاني. دونك نمشيو للفونكسيون نيميرو 7. Donc maintenant f de x égale f de x est égal racine maintenant x au carré moins 3x plus 2. Donc بغيت ندير لهادي الدومين دو ديفينيسيون. الوغ شنو غادي نكتب؟ هنا عندنا فونكسيون ايراسيونيل، يعني عندنا داكشي اللي وسط من الغاشين شنو خصو يكون؟ خصو يكون سوبيريور او ايكال زيرو. دونك هنايا غنكتبو x appartient r tel que x carré moins 3x plus 2 supérieur à 0. alors هادي ما غاديش نقدروا نجيو نخرجوها نيشان، مي كيطلب منا واحد شويه ديال الوقت. الوغ شنو خصنا نديرو؟ سهله. الوغ غادي نكتب
غادي نقول étudiant يعني غنمشيو ندرسو لو سين ديال هادي étudiant le signe de x carré moins 3x plus 2 هذا دونك شنو عندنا هاد لو ترينوم هذا باش نيتيديو لو سين ديالو خصنا نديرو الريزوليسيون ديال ليكواسيون الوغ باش غادي ندير الريزوليسيون ديال ليكواسيون نقول عاوتاني اون ريزو ليكواسيون suivante دونك هادي كامله غادي تولي ايكواسيون دونك غتولي لنا هي الوغ دونك هنايا x carré moins 3x plus 2 est égal 0 غنكالكولي شنو غنكالكولي دلتا دونك دلتا est égal b carré عاوتاني moins 4 ac دونك b راه هي moins 3 le tout au carré moins 4 في ال a اللي هي 1 في c اللي هي 2 الوغ غير باش هنايا نكتبهم هنايا a راه هي 1 b راه هي moins 3 c راه هي 2 داكوغ c'est-à-dire هنايا شنو غتبقى لينا الوغ 9 هنايا تعطينا 9 moins 8 سي 1 الوغ 1 دونك غادي يكون عندنا ادمي دو سوليسيون دونك x1 و x2 هنا x1 est égal moins b يعني moins b اللي هي 3 moins racine ديال دلتا اللي هي 1 sur 2 x2 شنو غيكون عندنا moins b plus racine ديال دلتا يعني 3 plus 1 sur 2 دونك هنا 3 moins 1 2 2 sur 2 هي 1 هنا 3 plus 1 4 4 sur 2 راه هي 2 alors finalement الاس ديالنا غادي يكون هو 1 2 ياك ولكن ماشي هادشي الاخراني دونك غنكتبو اس est égal 1 2 ما كتبتهاش في ليكزامبل الاخر مي سي با غاف دونك لو بلوز امبورطون دابا عندنا هو اننا نديرو دابا الطابلو دو سين الو باش نديرو الطابلو دو سين غادي ناخد اكس دونك هنايا ناخد دونك هنا غادي تكون عندي اكس دونك هنا كنديرو اكس هنا غادي ندير هاد اللي كنت باغي نيتودي لو سين ديالها يعني اللي هي اكس كاري موان 3 اكس بلس 2 هنا غادي نكتب موان لانفيني وهنا نكتب بلس لانفيني وغادي ندير لي سوليسيون بجوج اللي لقيت اللي هما 1 وهما 2 الو غادي ندير بحال هكا دونك هادي سانول هنايا سانول هنا وهنا كناخد لو سين ديال ا كيفاش لو سين ديال ا هنايا هو لو نومبر اللي مضروب هو الكوفيسيون اللي مضروب في اكس كاري اللي هو 1 هاد ال 1 بوزيتيف ولا نيجاتيف بيان سور بوزيتيف دونك هنا وهنا كيكون لو سين ديال ا هنا بلس وهنا بلس والوسط غادي يكون موان دونك حنا شنو بغينا في الكيسيون قال لنا في الطومي دو ديفينيسيون قلنا وقتاش غادي خصها تكون سوبيريور ايكالا 0 الوغ في الطابلو وقتاش هاد لو ترينوم هذا وقتاش هو سوبيريور ايكالا 0 من هنايا هاهي هنا وهنا شنو عندنا هنا من موان لانفيني حتى ل 1 ومن 2 حتى بلس لانفيني ça veut dire الدومين دو ديفينيسيون ديالنا شنو غادي يكون هو موان لانفيني 1 غير ال 1 هنا اتونسيون شنو كان عندنا سوبيريور او ايغال داكور سكي في شنو غادي تكون عندنا 1 تكون انفيرمي union h 2 plus l'infini دونك دابا غادي نمشيو fonction numéro 8 عندنا f de x égale alors f de x est égal racine كبير بحال هكا دونك ديال اش ديال moins 3x plus 9 sur x plus 1 كيفاش غادي نديرو دابا هنايا الوغ عندنا الغاسين داكشي قلنا لي وسط من الغاسين كامل خصو يكون سوبيريور ايكال 0 وهاد الدينوميناتور خصو يكون ديفيرون دو 0 دونك هادي الكتابه اللي غنكتبو الوغ دي دو اف est égal quoi est égal x appartient à R tel que عندنا moins 3x plus 9 sur x plus 1 supérieur ou égal à 0 et x plus 1 différent de 0 اوكي دونك باش نديرو حنا هادي باش نعرفوها بلي انا سوبيريور ايكال 0 هنا شنو عندنا الفوق
بينوم وتحت بينوم ياك، دونك خصنا نديرو طابلو دو سين 100%. دونك انا ميمكنش لينا نخدمو هادي بلا ما نديرو لها طابلو دو سين. باش نديرو لهادي الطابلو دو سين خصني نشوف هادي فين سانول وهادي فين سانول. دونك ساهله غنشوف، غادي ندير هنايا موان 3x بلس 9 est égal 0. Donc équivaut يعني moins 3x est égal moins 9 équivaut عاوتاني. دونك غتولي لنا عندنا x est égal moins 9 sur moins 3 اللي هي فينالمون شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا بيان سور 3. داكوغ. دونك يعني هادي سوليسيون ديالها فين لقيتها هنايا. دونك ساهله الاخرى x plus 1 est égal 0 équivaut que x est égal quoi? Est égal moins 1. D'accord. Donc يعني الفوق لقيت سانول في 3 والتحت لقيت سانول في moins 1. دونك غادي نمشي ندير دابا طابلو دو سين. الوغ انا بديت كنتراسي دابا الطابلو. دونك هنا غادي نكتب اكس ياك. الوغ هنايا غادي نكتب هاد اللي كانت الفوق اللي هي موان 3x بلس 9. لتحت غادي نكتب x بلس 1 وهنا غادي نكتب موان 3x بلس 9 سور x بلس 1. داكوغ. لي سوليسيون اللي لقيتهم هما شكون؟ هما موان 1 وهما 3. دونك غادي نبدا نستف. دونك انا موان لانفيني بلس لانفيني، انا بيان سور موان 1 وهنايا 3. داكوغ. الوغ هادي سانول هنايا سانول في 3. دونك انا غادي نكتب 0 وبيان سور سانول حتى لتحت. هادي سانول هنايا. مي هنا واش ممكن كيف ما قلنا واش ممكن نقسمو على 0؟ ما يمكنش. انا راه ديجا قلنا اكس هاهي. دونك انا ديجا قلنا اكس بلس 1 ديفيرون دو 0 يعني عمرو ما يكون كيساوي لنا 0. الوغ هنا كنديرو دو باغ ني با ديفيني. هنا ما مديفينيش هذا. الوغ وقت ما كيكون عندك شي كسر بحال هكا الا كان عندك يعني البسط المقام، الا كان هذاك فين هنا سانول في المقام وكان عندك الزيرو هنا كدير دو باغ. نعقلوا عليها مزيان. فيما لقيت يقدروا يكونوا هنا حتى دو سوليسيون. حتى الا كانوا هنا شي دو سوليسيون مثلا وكانت عندنا ديال دوزيام دوغري واحد لو ترينوم في دوزيام دوغري. داكوغ. دونك هنايا غادي يكونوا ديك الساعه دو سوليسيون. هادوك فين غادي يكونوا دو سوليسيون غادي نديروا لهم بجوجهم هاد لي دو باغ. داكوغ. هاد لي دو باغ ضروري ما نعقلوا عليها. الوغ دونك شنو غادي يبقى لنا دابا هنا؟ ادغوات ديال هاد الزيرو شنو كناخدو لو سين ديال ا. في هاد الحاله لو سين ديال ا هو شكون؟ هو الكوفيسيون ديال اكس. الكوفيسيون ديال اكس هنا هو شكون؟ هو موان 3. داكوغ. يعني هنا غادي تكون موان وهنا غادي تكون بلس وهنا غادي تكون بلس. هنا ادغوات دو زيرو غادي تكون عاوتاني هنا الكوفيسيون قلنا ديال اكس هو شكون؟ هو 1 اللي هو ا. دونك هنا غادي تكون بلس وهنا غادي تكون موان. داكوغ. الوغ هنا غادي نديرو بلس على موان شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا بيان سور موان بلس غادي تعطينا بلس موان على بلس غادي تعطينا موان. الكيسيون هو شنو؟ هو نشوفو وقتاش سوبيريور او ايغال 0. داكوغ.